une définition. من بعد غنشوف واحد l'exemple على le bilan. غادي ندرسوا la structure ديال le bilan. غنشوفوا العلاقة ما بين البيلون و لو ريزولتا، وغنشوفوا واحد deux applications باش نفهموا مزيان كيفاش كنديتيرمينو لو ريزولتا à partir du bilan. Donc نبداو على بركة الله. Définition. Donc le bilan est un tableau qui représente la situation patrimoniale de l'entreprise à un moment donné, généralement établi à la fin de chaque exercice comptable au 31 décembre. Donc le bilan هو واحد لو tableau اللي كيعطينا الحالة المالية ولا بمعنى آخر شنو كتملك الشركة. ولو bilan عنده علاقة بالوقت، بمعنى هادشي علاش قلنا à un moment donné. هاد à un moment donné مهمة لأن l'entreprise ماشي واحد لونيتي ولا واحد لونتيتي ستاتيك، بمعنى أن لو بيلون ديال اليوم غادي يكون هو لو بيلون ديال العام الجاي وديال العام الآخر إلى آخره. لا، لونتربريز كل نهار كدير واحد المجموعة ديال العمليات. دونك لو بيلون مرتبط اش من نهار ولا اش من دات، اش من تاريخ درنا هاد لو بيلون. بمعنى انا لو بيلون ديال اليوم ماشي بالضروره غادي يكون هو لو بيلون ديال غدا، وماشي هو لو بيلون ديال من هنا شهر. كاين فلوس اللي دخلوا، فلوس خرجوا، الشركة باعت دي برودوي، شرات وحدين اخرين، تعاملات مع هادو، خدات كريدي الى اخره. دونك لو بيلون كيتبدل مع الوقت. هادشي علاش جينيرالمون كنديرو لو بيلون في لا فان ديال ليكزارسيس باش نشوفو شنو دارت الشركة. دونك لو باتريمون، شنو هو لو باتريمون؟ لو باتريمون ديال اونتربريز هي لونسومبل دي بيان corporels et incorporels, des droits, les créances, شنو كتسال الشركة، et des obligations, les dettes qui la caractérisent à une date donnée. شتو ديما كنهضروا على لا دات. دونك لو باتريمون هو معنى بسيط هو شنو كتملك الشركة، شنو كتملك حاليا، يعني شنو كاين تحت التصرف ديالها، زائد شنو داكشي اللي كتسال مثلا الكليان، مثلا باعت سلعة ومازال ما تخلصاتش فيها، دونك خصنا نحسبوا هذيك السلعة اللي ما تخلصاتش فيها، لانه من بعد غادي تكون لا رونطري دارجون، وغادي نحسبوا حتى لي ديت ديالها، يعني الديون اللي عليها، باش نعرفوا بواحد الشكل واقعي غيال شنو هي لا سيتوياسيون باتريمونيال ديال لونتربريز. دونك نشوفوا واحد ليكزامبل سامبل ديال لو بيلون. Donc, هذا le bilan de l'entreprise Alpha au 1er janvier 2013 se représente de la façon suivante. Donc, on a l'actif qui m'a كتشوفوا deux parties qui ينقسم لجوج ديال الأقسام، l'actif ou le passif. D'accord? Donc, la structure, donc le bilan est composé donc de deux parties, l'actif qui représente la destination ou l'emploi des ressources mises à la disposition de l'entreprise à une date précise. يعني أن هذا الأكتيف هو الموارد المالية اللي كاينة عند l'entreprise في ماذا تتجلى، يعني بهذا المعنى هذا. هنايا l'entreprise ألفا عندها لو فون كوميرسيال كيساوي 200,000 درهم، عندها واحد لوكال مقر ديالها كيساوي 300,000 درهم، وعندها الموبيليو دو بيرو، لي بيرو الى اخره كيساوي 20,000 درهم. ماتيريال دو ترونسبور، دونك شفتو ما تملك داكشي اللي كتملك الشركه في ماذا يتجلى، دونك كيتجلى عندها واحد الفون كوميرسيال، عندها لوكال، عندها، دونك هذا هو الاكتيف. فهمتوا؟ كاين دونك غنشوفوا لا ستركتور ديال لاكتيف كيفاش دايره. دونك كاين عندنا لاكتيف موبيليزي، لاكتيف موبيليزي هو هذا، فوالا هو لاكتيف immobilisé فيه لو فون كوميرسيال، لو لوكال، موبيليو دو بيرو، matériel de transport.
Donc شنو هو l'actif immobilisé? Donc, l'actif immobilisé comprend les biens que possède l'entreprise destinés à être conservés durablement dans l'entreprise plus de 12 mois. Donc هاد الممتلكات اللي كيكونوا في l'actif immobilisé هادو ملي كيدخلوا l'entreprise يعني كيبقاو فيها لمدة طويلة، يعني على الأقل فوق 12 شهر، يعني فوق عام باش يتسموا ولا باش نكلاسيوهم في l'actif immobilisé. كاين l'actif circulant. L'actif circulant, la classe 3, donc, il comprend les éléments faisant partie du cycle d'exploitation. Donc يجمع كاع العناصر او كاع لي بيان ولا الممتلكات ديال الشركه اللي كتستعملهم في النشاط العادي ديالها. يعني مثلا هنايا في لو بيلون ديالنا عندنا مارشانديز بقيمه 140 الف درهم. دونك لي مارشانديز هذا ستوك ديال المارشانديز، يعني هذا كتستعملو الشركه يوميا كتبيع وكتشري. دونك l'actif circulant كيجمع les éléments qui font partie du cycle d'exploitation de l'entreprise. كاين عندنا la troisième partie هي la trésorerie active. شنو هي la trésorerie active? comprend les disponibilités dont dispose l'entreprise. شنو هي disponibility؟ يعني اللي كاين تحت التصرف ديالها، يعني لا بنك يعني الرصيد ديالها، الرصيد المالي ديالها اللي كاين في البنكه، دونك كتصرف فيه وقت ما بغات، دونك كاين تحت يديها كما كنقول. دونك هادو هو لا تريزوري اكتيف. لا تريزوري اكتيف ما كايناش غير لا بنك، كاين مثلا حتى لا كيس. لا كيس يعني الفلوس اللي ليسبيس اللي عندها سور بلاس. كاينه لا دوزيام بارتي ديال لو بيلون اللي هي لو باسيف. دونك لو باسيف définit les sources de fonds dont dispose l'entreprise à la date d'élaboration du bilan. هاد لو باسيف كيجمع الموارد الماليه، يعني منين جاو هاد الفلوس. احنا قبيله قلنا باللي في الاكتيف كاين الممتلكات، يعني الممتلكات اللي كتملكها الشركه، واني منين جاو هاد الممتلكات، دونك شنو هما الموارد الماليه اللي جاو منها. دونك هو لو باسيف. يعني مثلا هنا عندنا لو كابيتال. مثلا هنايا نفترضوا ان الفا هاد الشركه ولا لونتربريز الفا مثلا قدوها ولا اسسوها واحد 4 ديال الناس. دونك كل واحد فيهم جاب واحد لابار من عنده، كل واحد فيهم جاب واحد النصيب وجمعوا 650 ألف درهم باش داروا الرأس المال تاع هاد الشركة. الباقي اللي خاصهم في الحساب زادوه بواحد لومبران، بواحد الدين، خداوه مثلا نفرض انه خداوه من لا بنك بقيمة 220 ألف درهم، هي اللي كاينه هنا. دونك لو باسيف كيكون il regroupe les éléments، يعني les sources de fonds، يعني مين جاو الفلوس. فهمنا؟ هاد الفلوس اللي تصرفوا الممتلكات دي بيان مارشانديز فون كوميرسيال لوكال موبيليي دو بيرو ماتيريال ترونسبور اللي كاينين في لاكتيف. داكوغ؟ دونك هذا هو لو بيلون. نشوفوا قبل ما نكملوا نشوفوا لو باسيف شنو فيه. دونك لو باسيف فيه لو فينانسمون بيرمانون، لا كلاس 1. Il comprend les ressources dont dispose l'entreprise de manière permanente. بحال مثلا لي كابيتو بروبر. لي كابيتو بروبر او الراس المال كيدار يعني النهار الاول تاسست الشركه. دونك من اول نهار تاسست الشركه 20 سنه دائما كيبقى الكابيتال في لونتربريز في لو بيلون ديال الشركه. داكوغ؟ دونك هادو هما لي فينانسمون بيرمانون. كاين لو باسيف سيركولون. لو باسيف سيركولون عاوتاني il regroupe toutes les sources liées au cycle d'exploitation. مثلا لا ديت فورنيسور، يعني انا لونتربريز يعني دائما هاد لو باسيف سيركولون ولا اكتيف سيركولون عنده علاقه مع لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديال لونتربريز، يعني علاقه مع النشاط العادي ديال الشركه. مثلا ان لونتربريز شرات سلعه من عند واحد الفورنيسور، يعني شركه اخرى شرات من عندها سلعه. هاد السلعه اللي شرات الشركه ديالنا اللي هي في هاد ليكزامبل هي لونتربريز الفا ما خلصتهاش، دونك هي كريدي او لا هي ديت، يعني خدتها اكريدي بمعنى انه دين على الشركه.
راه خدات سلعه ولكن مازال ما خلصتهاش. دونك فين كنكلاسيوها في لا ديت فورنيسور اللي كتكون اللي غادي تسجل في الباسيف سيركولون. علاش لا ديت فورنيسور عندها علاقه بلو سيكل ديكسبلوطاسيون، داكشي علاش كنكلاسيوها في لو باسيف سيركولون. لا troisième partie هي la trésorerie passif. Donc la trésorerie passif ensemble des soldes créditeurs remboursables à court terme. À court terme يعني في المدى القصير جدا، ولا المدى القصير يعني mois حتى 3 شهور. هذا هو من شهر حتى 3 شهور، هذا هو المدى القصير. مثلا نعطيكم مثال، مثلا الشركه بغات تشري سلعه، مثلا لونتربريز الفا في هذا المثال ديالنا حنا بغات تشري واحد السلعه وبغات تخلصها مثلا بشيك بنكار، ولا مثلا بغات تخلصها بلا بنك. يعني مثلا نفترضوا ان القيمه ديال السلعه هي 100,000 درهم، ولونتربريز في هذيك الوقت الرصيد ديالها في لا بنك هو غير 90,000 درهم، يعني خاصها واحد 10,000 درهم. ولكن لونتربريز ديجا عطات شيك للشركه الاخرى اللي باعت ليها السلعه، عطاتها شيك بقيمه 100,000 درهم. دونك هذيك لونتربريز اللي خدات هذاك الشيك غادي تمشي لا بنك وغادي تحط لو شيك، ولا بنك غادي تعطيها 100,000 درهم كامله، وهذيك 10,000 اللي ناقصه غادي تحسبها على الشركه ديالنا اللي هي الفا. دونك غادي يولي عندنا حنايا في الرصيد ديال الفا ناقص 10,000. دونك هذيك ناقص 10,000 غادي تمشي تسجل في لو باسيف، بالضبط في لا تريزوري باسيف. داكوغ، هادشي علاش قالوا لونسومبل دي سولد كريديتور رومبورسابل ا كور تيرم. داكوغ، نكملو. دونك مجموعة ديال الاستنتاجات. Le système comptable classe les emplois de l'actif par ordre de liquidité croissante et le passif par ordre d'exigibilité croissante. شنو هي la liquidité croissante؟ أولا la liquidité étant l'aptitude d'un bien ou d'une créance à être transformée en monnaie. كتفهموا يعني كتعرفوا شنو هي ليكيد؟ يعني فلوس، حبه، البينغا. داكوغ، غنرجعوا للبيلون باش نفهموا شنو هي لا ليكيديتي كرواسونت. يعني على هنا دونك كنهضروا على لاكتيف. لاكتيف كيقول يعني الخصوصيه ديالو انه كيمتاز بهذاك المبدا ديال لا ليكيديتي كرواسونت، يعني ما حدنا هابطين من لو هو دو بيلون، يعني من لاكتيف موبيليزي لتحت حتى لا تريزوري اكتيف، الا والقابليه تاع ان هاد الممتلكات الا بغيتو تاع الشركه تحول الفلوس كتزاد. نشرح اكثر. مثلا نديرو مقارنه ما بين مثلا هاد اللوكال، ياك اللوكال ديال الشركه اللي هو مثلا واحد العماره كبيره، وما بين لا بنك من جهه. دونك شكون هو في نظركم اللي اكثر قابليه لانه يتحول الفلوس؟ يعني شكون هو اللي بلو ليكيد، الاكثر سيوله؟ الطبيعي هي لا بنك. دونك فهمتوا، ما حدنا هابطين الا والقابليه تاع انه هذيك لاكلا اولا هذاك لا روبريك ولا هذيك لا كلاس تولي ليكيد كتزاد اكثر. دونك هادشي علاش كنهضروا على لا ليكيديتي كرواسونت. نفس المثال ما بين مثلا المارشانديز، ستوك ديال المارشانديز، ولا بنك عاوتاني. ستوك دو مارشانديز، ملي كنقولوا ستوك بمعنى عندنا مجموعه ديال واحد لا كونتيتي ديال السلعه كاينه في الستوك. دونك هي مازال ما ولاتش فلوس، حنا مازال عاد غادي نبيعوها. دونك الوقت ما بين هذاك الوقت فاش كاينه يعني كاينه السلعه في الستوك، وما بين الوقت فاش غادي تحول الفلوس كاينه واحد المده معينه. ولكن بالنسبه لا بنك الفلوس اصلا واجدين، يعني كناخذهم في البلاصه. هادشي علاش
عاوتاني راه لا بنك اكثر ليكيديتي من لو ستوك مارشانديز. دونك فهمتوا دابا لاكتيف من لو هو حتى لو با ما حدنايا هابطين ولا ليكيديتي كتزاد كتولي كرواسونت. هادشي علاش هضروا على لاكيديتي لا ليكيديتي كرواسونت. داكوغ دونك هادي هي لا ليكيديتي كرواسونت. نرجعوا نعاودوا نقراوها مزيان. La liquidité étant l'aptitude d'un bien ou d'une créance à être transformée en monnaie. Les biens les moins liquides sont classés en haut, tels que frais de constitution, les terrains, les constructions, le matériel, le fonds commercial, etc. Les créances et les stocks sont classés ensuite et les biens les plus liquides sont classés en bas du bilan, tels que banque et caisse. D'accord? فهمنا دابا مزيان. نمشيو دابا نشوفو لو باسيف. لو باسيف كيقول لو باسيف est classé par ordre d'exigibilité croissant. شنو هي l'exigibilité? L'exigibilité étant la date qui sépare une dette du moment de sa naissance au moment de son remboursement. يعني l'échéance ديال يعني الأجل ديال واحد الدين. كل ما كنا في الهو يعني في الفوق ديال الباسيف يعني في القمة ديال الباسيف يعني في لي فينونسمون بيرمانون الا والاجل ديال هذيك لا ديت كيكون كبير. نعطيكم مثال. الا خديتو دابا البلان كونطابل ومشيتو لو بيلان ومشيتو بالضبط لو باسيف وشفتو لا ديت دو فينونسمون. هذيك لا ديت دو فينونسمون مثلا انا لونتربريز خدات واحد القرض كبير من عند لا بنك. دونك غالبا ملي كتاخذ لونتربريز قرض من عند لا بنك قرض مثلا بمليون ديال الدرهم ما كتخلصوش في يومين ما كتردوش في يومين كتردو مثلا على 10 سنين 20 عام. ولكن الا زدنا هبطنا لتحت هبطنا شويه لو باسيف سيركولون. شوفوا مزيان كنا في الاول في لو فينونسمون في لي فينونسمون بيرمانون باردون ومن بعد هبطنا لو باسيف سيركولون. دونك لو باسيف سيركولون كاين مثلا لا ديت فورنيسور. لا ديت فورنيسور هو ملي كان كما قلنا قبيله ملي كنشريو سلعه من عند شي شركه اخرى ولا من شي اونتربريز اخرى ومازال ما خلصناهاش. دونك كتعتبر دين علينا ولكن الاجل فاش غادي نردوها غالبا ما كيفوتش 3 شهور. دونك 3 شهور ماشي هي 10 سنين و20 عام. دونك غادي وكتهبط. Constat تاني. Donc, le bilan décrit de deux façons différentes les mêmes richesses, c'est-à-dire que les richesses qui se trouvent au passif sont représentées autrement dans l'actif, d'où l'égalité. Donc, شنو قلنا قبيله؟ قلنا أن le passif فيه les sources de financement. يعني منين جاو يعني الشركة منين جاوها الفلوس ولا منين جاوها الفينونسمون باش خدات هاد الممتلكات اللي عندها في لاكتيف. دونك إلا كانوا الفلوس جاو من لو باسيف ومشاو لاكتيف بمعنى طبيعي أن لاكتيف ولا لو توتال ديال لاكتيف غادي يساوي لو توتال ديال الباسيف. دونك هذه هي تاني قاعدة أن دائما في لو بيلون لو توتال اكتيف خصو يساوي لو توتال باسيف. إلا ما لقيتوش ليغاليتي عرفوا راه درتو خطأ فشي بلاصة. دونك هي هذه توتال اكتيف إيغال توتال باسيف. نشوفوا دابا العلاقه ما بين لو بيلون اي لو ريزولتا. لو ريزولتا يعني النتيجه اللي دارت لونتربريز شنو دارت باش تربح ربح ولا خساره ولا. دونك à la fin d'un exercice comptable après plusieurs retraitements faits par l'entreprise le bilan fait apparaître une différence entre le total actif et le total passif. Cette différence correspond à un résultat réalisé par l'entreprise qui peut être bénéfice ou perte. يعني بدينا ليكزيرسيس يلاه بدينا العام لونتربريز حطات لي بيلون ديالها في لو 1 جانفيي ان من هنا حتى يسالي العام يعني في لو 31 12 يعني في 31 في الشهر في شهر 12 من عام مثلا 2012 الا اعتبرنا ان لو بيلون
دوفيرتور ولا باش لو بيلون باش بدات لونتربريز هو لو بيلون ديال لو 1 جانفي 2012. في لو 31 12 2012 غادي تشوف الشركه شنو دارت، يعني عام كامل راه باعت وشرات وبزاف ديال العمليات دارتهم. دونك في الاخير غادي نشوفوا شنو درنا، واش ربحنا ولا خسرنا. شنو كنديرو؟ كنحسبوا لو توتال اكتيف وكنحسبوا لو توتال باسيف. كناخذوا لو توتال اكتيف كنقصوا منه لو توتال باسيف. الا كان عندنا واحد لو ريزولتا بوزيتيف راه درنا ربح، الا كان لو ريزولتا نيجاتيف راه خساره، اون بيرت. بمعنى انا ملي كيكون لو توتال اكتيف كبر من لو توتال باسيف سيتادير يا ان بينيفيس، ربح. ملي كيكون العكس لو توتال اكتيف صغر من لو توتال باسيف كتولي عندنا خساره، اون بيرت. تفهمنا؟ نشوفوا دابا واحد لابليكاسيون. دونك هاد لابليكاسيون الاولى غادي توريكم غير كيفاش تعمروا الطابلو، كيفاش تعمروا الطابلو ديال البيلون. دونك غالبا ليكزارسيس كيكون بحال هكا، كيقول au 1er janvier 2012 مثلا les éléments du bilan de la société Alpha sont les suivants. يعني كيعطيوك les éléments ديال البيلون هما كاملين، انت كيخصك تعرف تكلاسيهم كل واحد في بلاصتو. هذا غادي يكون في لاكتيف موبيليزي، هذا لاكتيف سيركولون، هذا وفي الاخر كتحسب. ولكن كون متيقن انه دائما لو توتال اكتيف كيخصو يساوي لو توتال باسيف. دونك travail à faire: établir le bilan d'ouverture de l'entreprise Alpha. لو بيلون دوفيرتور هو لو بيلون باش كتبدا العام، يعني دائما لو بيلون دوفيرتور كيكون في لو 1 جانفي ان. داكوغ؟ دونك لا كوريكسيون هي هادي. شنو درنا؟ شوفوا كونستركسيون فين كتكون. الكونستركسيون يعني المنشآت البنايات اللي كاينه عند لونتربريز. هذا واحد لو بيان اللي كيكون في لونتربريز اكثر من 12 شهر. يعني لونتربريز مثلا ملي كتبني واحد اللوكال ولا واحد الديبو ولا اوزين ولا شي حاجه بحال هكا، ما كتبنيهاش اليوم ولا غد لي غادي تبيعها ولا غادي تريبها وتعاود تبني وحده اخرى، ولا كتبنيها اليوم وكتتوقع انها غادي تبقى 10 سنين 20 عام حياه الشركه كامله كاع. دونك هذا اكتيف ايموبيليزي، دونك غادي نكلاسيو في لاكتيف ايموبيليزي. دونك هكذا كديروا وكتكلاسيو لي هاد لي زيليمون كل واحد في بلاصتو. دونك في الاخير غادي تعطيكم هاد النتيجه هادي. نشوفوا دابا جوج ديال لي زابليكاسيون اللي غادي يبينوا لنا العلاقه ما بين لو بيلون و لو ريزولتا. الاول غادي نلقاو خساره والثاني غادي نلقاو ربح، بينيفيس. دونك لابليكاسيون الاولى هذا دابا شوفوا امتى كنقلبوا على لو ريزولتا، يعني واش ربح ولا خساره، حتى لا فان ديال ليكزارسيس، حتى لو 31 12. Donc au 31 12 2012 les éléments du bilan de la société Alpha sont les suivants. Donc هما هادو المعطيات اللي تعطاونا اللي مطلوب منا هو déterminer le résultat de l'entreprise Alpha au 31 12 2012. يعني دوزنا عام، الشركه من بعد عام بغات تعرف شنو دارت، واش ربحات ولا خسرات. دونك شنو كنديرو؟ كنجمعو عاوتاني كاع لي زيليمون ديال لاكتيف، كنجمعوهم بوحدهم، كنجمعو كاع لي زيليمون ديال الباسيف بوحدهم، وكنديرو لاكتيف موان لو باسيف، لو توتال اكتيف ناقص لو توتال باسيف، وكنشوفو شحال عطانا. الا كان عطانا ان سيني بوزيتيف راه بينيفيس، عطانا ان سيني نيجاتيف راه خساره. دونك في هذه الحاله هذه عندنا شنو عطانا ناقص 540,000. دونك طبيعي خساره. دونك شنو كنديرو؟ كنكلاسيو لي زيليمون كل واحد في بلاصتو، وهاد لا بيرت كنسجلوها هنايا في بلاصتها نورمالمون هي لي كابيتو، هي لي فينونسمون بيرمانون، لي كابيتو بروبر. دونك كيكون عندنا لو كابيتال تحت منو لي ريزيرف من بعد لو ريزولتا. دونك لو ريزولتا هنا هو ناقص 540,000. علاش؟ باش دائما يعطينا ليغاليتي. بلاتي نبقى
نقاد هذا مزيان فوالا باش يبان، فوالا هنا كيبان مزيان. دونك باش تبقى عندنا ليغاليتي دائما ما بين لو توتال اكتيف ولو توتال باسيف، هنايا في لي بيرت خصنا نزيدو لا بيرت هي ناقص 540. دونك كنحسب 700,000 زائد 350,000 زائد 190,000 ناقص 540,000 باش تعطينا 900,000 اللي غادي تكون اللي غادي تعطينا ليغاليتي ما بين لو توتال اكتيف ولو توتال باسيف. نشوفو دابا ليكزارسيس الثاني. في هاد ليكزارسيس هذا غادي تلقاو ان ريزولتا بوزيتيف، دونك ان بينيفيس. دونك عاوتاني تعطاكم لي زيليمون كاملين والمطلوب هو تحسبوا لو ريزولتا. شنو كنديرو؟ كنجمعوا لو توتال اكتيف وكنقصوا منه لو توتال باسيف ونشوفوا شحال غادي يعطينا. في هذه الحاله هذه لو توتال اكتيف موان لو توتال باسيف عطانا زائد 460,000، بمعنى ان بينيفيس. ان بينيفيس كنسجلوه في بلاصتو بواحد لو سين بلس زائد 460,000. دونك المجموع هو 1,700,000. دائما كما كتشوفوا ليغاليتي ما بين لو توتال اكتيف ولو توتال باسيف. دونك كان هذا هو لو كور على لو بيلون. كنتمنى انه يكون بسيط وفهمتوه مزيان. ما تنساوش الا بغيتو لو كور تيليشارجيوه مشيو للبلوغ اقتصاد فور يو. حاجه اخرى كاين هنا وجدت لكم واحد لو بيلون في الاكسل اللي حتى هو تقدروا تيليشارجيوه من البلوغ. هذا واحد لو بيلون فوالا فيه لاكتيف و لو باسيف. دونك هو بروغرامي ديجا. دونك يعني يسوف يعني تقدروا غير المطلوب منكم هو غير تحطوا لي فالور، يعني تحطوا القيم. مثلا هنا لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كيساويو 500. دونك كنحطهم، دونك اوتوماتيكمون كيتحسبوا في التوتال. كنزيد عليهم لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل مثلا 500 اخرى. دونك كتعطينا في المجموع 1000. دونك هذا غادي يسهل عليكم الحساب ديال لو بيلون. دونك تقدروا غير تزيدوا غير تحطوا لي فالور لي توتو ولا المجموع غادي تعطيكم بشكل اوتوماتيكي. دونك ما تنساوش تزورونا كذلك على صفحتنا على الفيسبوك كور ديكونومي اون فيديو. وإلا عجبتكم لا فيديو او لا الا ما فهمتوش شي حاجه تقدروا تخليو كومونتير تعليق بسيط ومن بعد غادي نجاوبكم على التساؤل ديالكم. دونك كان هذا هو الدرس ديال لو بيلون. كنتمنى انه يكون عجبكم والسلام عليكم.